السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الطريقة ديال زعلوك. هاد الطريقة البنات سهلة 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 جدا، وهي اللي كيعتمدوا عليها في les restaurants. بالنسبة للمقادير البنات، عندنا هنايا الدنجال كيف ما كتشوفوا، وعندي هنايا فلفله، انا خديت الحمراء باش تعطيني واحد اللون ما بينات هاد الالوان، كيجي داك الاحمر كيعطي واحد النظرة زوينه. وعندي هنايا ال courgette، وعندي هنايا واحد الحبة ديال الطماطم كبيره. دابا غادي ندوزو للطريقة ديال التحضير. الطريقة البنات سهلة سهلة سهله، داكشي علاش كيعتمدوا عليها بزاف في المحلات، في les restaurants بزاف. هاد الزعلوك وهو خليط ما في ما عادي تشويش الدنجال مع تقلي هاد القرعة ما حتى شي حاجه. المهم الطريقة نتوما غتشوفوها، تبعوا معايا حتى لنهاية الفيديو. صافي البنات، كيف ما كتشوفوا انا قطعتها بهذا الشكل مربعات صغار بالطريقة هذه باش ما نطولش عليكم الفيديو. تقطعي دوائر، تعاودي تقطعيها مربعات رقيقه بحال هكا. المهم تكون رقيقه، هذا هو المهم في هذا. صافي بحال هكا رقيقه. دابا غادي ندوزو للدنجال نفس الطريقة. هذا الدنجال كنحيد ليه قشرة، قشرة لا، بحال دابا الدنجال هذا كنحيد ليه واحد القشرة، وحده وحده لا، حتى هو هذا هو المثال بحال الطريقة. ساهله البنات هاد الزعلوك، غتبقاو ديروه حتى هو نفس المشكل بحال هكا. صافي تعاودي ثاني تدققيه بحال الطريقة ديال القرعة بحال هكا، حتى هو كتقطعيه مربعات. صافي البنات غادي نستمر على هاد الطريقة حتى غادي نقطع الكمية كاملة، وحتى المطيشه حتى هي غادي نقطعها بهذا الشكل، الا الفلفله، الفلفله بوحديتها ما كنقطعهاش معاهم، كتبقى هي الاخر. صافي البنات غادي نستمر على هاد الطريقة حتى غادي نكمل هاد الكمية كاملة اللي عندي بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا هكا مربعات، وحتى الدنجال حتى هو كتقطعيه مربعات رقيقه بحال هكا، بحال القرعة بحال. صافي غنستمر على هاد الطريقة حتى غادي نكمل هاد الكمية كاملة اللي عندي ونعاودو نتلاقاو. انا رجعت معكم البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما قطعت المطيشه ها هي. صافي قطعتها حتى هي بهاد الطريقة. صافي دابا غادي نضيف الزيت، ها هي. الزيت غير زيدو ضيفوا واحد الكمية اللي لحقاش الزعلوك كيبغي الزيت بزايد. صافي غادي نضيف شوية ديال الملحة، الملحة على حسب الذوق. صافي البنات دابا غادي نوضعها على نار مهيله، وغادي نغطي عليها، غادي نرد القفله لهاد الطنجره هادي باش يطيب في داك الصهد ديالها. الا بانت لكم بدات تنقص غادي تزيد لها قطيره ديال الماء. المهم من بعد ما غادي تنزل لي هاد العناصر كاملة اللي درت في هاد الكميله ونعاودو نتلاقاو. انا رجعت معكم البنات بعد ما نزلت لي هاد العناصر كاملة، القرعة والدجاج والمطيشه، كتشوفوها هي طابت عاد في المية ديالها، هي راه طايبه كيف كتشوفوا. صافي البنات بعد ما كتحسي بها طابت كتبقاي تمعسيها بهاد الطريقة. واحد كي كتمعسيها وهي كتطلق ديك المية ديالها. صافي البنات غادي نستمر على هاد الطريقة حتى غادي نمعس العناصر كاملة ونعاود نتلاقاو. انا رجعت معكم البنات بعد ما قطعت الفلفله كيف ما كتشوفوا، ها هي قطعتها هي حتى هي مربعات. دابا غادي نضيفها هنايا. دابا غادي نضيف الربيع اللي déjà مصاوب في الفريكو، ها هو شوفوا. دابا غادي نضيف الثومه، غادي نضيف العطريه عندي هنا التحميره، عندي هنايا الملحة. غتزيدي الملحة على حسب الذوق. قولوا واخا درت الملحة غير باش تطلق ليا ديك الماء. دابا غادي نضيف الملحة واحد شي شوية نزيدها، فهمتي، الملحة عين في ميزان. وغادي نضيف البزار، بالنسبة غادي نضيف واحد المعلقة ديال الطماطيشه كبيرة. صافي غادي نضيف واحد المعلقة كبيرة ديال الطماطيشه، عندي واحد شوية ديال الخرقوم، خرقوم عرق، كنضيف حتى الاخر. صافي غادي نضيف واحد شوية ديال الخرقوم باش يعطيني داك التلوينه. بالنسبة للمطيشه ديال الحكة البنات اللي ما بغاهاش اللي يديرها اختيارية. بالنسبة للحكة المطيشه البنات باش تعطيني ديك التعليكه ديال الزعلوك. دابا غادي نضيف الزيت، كتضيفوه بزايد حيت الزعلوك كيبغي الزيت بزايد. انا درت الفلفله، بالنسبة للفلفله البنات الا عندكم الفلفله الخضراء ديروها، انا درت الحمراء كنكتفي بالحمراء. ديري الفلفله الحمراء الخضراء الصفراء، المهم الالوان اللي عندك ديريهم. انا درت الحمراء لحقاش هي شوية حلوة كتوازن ما بين ديك المروره ديال الدنجال. دابا علاش كندير انا وكتعطيني ديك التلوينه ما بين الخضر والحمر وهذا اللون ديال الدنجال الاسود ديال الدنجال. صافي البنات غادي نستمر على هكا حتى غادي تشحر، حتى ما يبقاش ديك الماء ديالها، يبقى غير ديك الزويته طالعه، غطفي عليها. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا كتخليوه في النار هادئة حتى كتبقى غير ديك الزويته هكا معزولة. ها هي كيف ما كتشوفوا بقات ديك الزويته معزولة. هذا هو سر النجاح ديال الزعلوك، شتي. صافي دابا في الاخر غادي نضيف الزيت البلدية، غادي نضيف الزيت البلدية وغادي نضيف الكمون. ما ديروش الزيت البلدية والكمون في الاول لحقاش كيتحرقوا، حتى العطيره راه ما درتهاش في الاولى لاحظتوا، حتى معكتها وساليت عاد باش درت العطريه. دابا ها انت كمون وزويته بلديه كتخليوها هما في المرحلة الاخرى، ما ديروش كمون في الاول حيت كيعطي المروره، حتى الزيت البلدية كتحرق ما ديروهاش. صافي البنات كيف ما كتشوفوا كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم بارطاجيو مع حبابكم وصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش الاشتراك في القناة، ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات. الى هنا دمتم في امان الله، الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.